السلام عليكم. وعليكم السلام سي سيف. دو روتور في انيسي جديد. Voilà. Un nouveau-né chez DS. ان نوفو ني اون غراند سور. بداو بالولاد الكبار. DS 7 كروس باك. ولا تولدت كبيره من الاول ديما. انا كيما الصغار كيسالوا اسكو انا كنت صغير ولا لا، يقولوا له لا كنت جيت كبير من الاول. باهي هنا سي باش نقول انا كيما الفور معناها فرناتا باهيه. احنا لامبرسيون جينيرال من الاكستيريور والانتيريور، ساشون كو احنا نعملوا ليسي على 3 بارتي. دونك اكستيريور نحكيو فيه على البراني استيتيكمون، انتيريور نحكيو فيه على ليزيكيبمون و لي سبيسيفيكاسيون وشنو لي سبيسيفيكاسيون سبيسيفيك ولا الحاجات اللي يميزوا الموديل بيدو على الموديل الاخرين. يميزوا مش يميزوا معناها يفرقوا ولا خير يميزوا خاطر صافي بوزيتيف. احنا لا بوزيتيف لا نيجاتيف. نرجعوا دونك احنا تو في الروت في لا بارتي روت اللي هي 3 sur 3. دونك حكينا دي تون ديتاي عليها الداخل وكل. توا نشوفوا لامبرسيون روت خاطر توا اللي لو بلوس اللي باش تجيبوا بارابور للماركات جينيراليست اللي هما سيتروين وبيجو. تشوفوها شنو لو بلوس. فوالا هنا هي تري امبورطون باش نلقاو هذه باش نخرجوا اون ريليف في الموضوع هذا. خاطر انت سينو باش تقول لي انا شنو الفرق بيناتها هي سي 5 كروس، شنو الفرق بيناتها هي و 3008. صحيح. هذه مشكله. فوالا سورتو اللي انت هنا تبينيفيسي من نفس البلاتفورم ومن نفس الموتورات بوك دوغان. وي دونك لي بلوك بروبولسور هما بيدهم، دونك موتور لي ريغلاج باش نقولوا توا لي ريغلاج كيفاش باش يكونوا. فوالا هو هذاك اللي باش يعطيها اسمها كدي معناها كماركه دي اس. نحكي بعد عندك حاجه اخرى وهذاك اللي باش يردها اسكو هي دي اس ولا لا. اون دي اس معناها اون دي اس هي واحده معناها كيما الحوريه كيما الملكه كيما عرفتش انا حسيلو هكا. سينو تولي اسمها اي دي كيما قبل كانت تما دي اس وكانت تما الفيرسيون اللي شعبيه. ايما اي دي ذاك المشكله خاطر برزاق عملت الاي دي اللي هي الكونسيبت ذاك الالكتريك اللي جابته في الواحد. دونك خلينا نحكيو سيريوزمون. دونك بالنسبه للموتوريزاسيون نخليهم يشوفوا الموتور ونرجعوا. باهي خلينا نطلع على الموتور يسمعوه ونرجعوا لهم. دونك الموتور هذايا اللي كنتوا تشوفوا فيه سي لا موتوريزاسيون 1.6 من عائله بيرتيك. وي ساشون كو هما بدلوا اسمه، هو فات كان اسمه تي اش بي ومن بعديك ريسامون ايزون ريموديفي ان بو لي كارتوغرافي وفرد وقت نحاو الاسم. ايزون يونيفورميزي توت لي ابيلاسيون ولا توت لي موتوريزاسيون هما بيرتيك وثم بيرتيك توربو ريالمون. هي معناها انت تحب تفسر باغ اكزومبل 1.2 باغ اكزومبل تلقاه في تونس بيرتيك وبيرتيك توربو. معناها كان 1.2 وثم تو فات دو فاريانت جبنا في 1.2 معناها 68 82 وتوربو يولي 110 اللي احنا جربناه في 308 باغ اكزومبل، ولا 130 اللي احنا مازلنا ما جربناش يدير في حتى كهرباء في تونس بالاو ا تي 8. وكما قلنا في 82 كما جربناه في السي 3 اللي يحب يلوج عليه، ولا في 208 ولا في 208 ولا في ال 68 اللي هو في الوقت اللي انتم راكم شفتوا 208 سياره شعبيه فيها 68 جفو لو ميم 1.2 بيرتيك. فوالا وبروبابلمون كان بيجي سي 3 شعبيه سي سera لا ميم موتوريزاسيون. فهمت. دونك الموتور ان فيت هذايا خاطر توما توا برشا يتفرجوا في ديزيسي معناها في بلدان اخرين باش يلقاو اللي هي ايكيبي بالبوات او تي 8. احنا هنا بيسكوني سور دي نورم دو بوليسيون اللي هما مازالوا قدام شوي. Donc on n'est pas très exigeant. مش معناها احنا سافا با مي احنا on n'est pas très exigeant. وهما يفون دي زيفور ان فيت. حتى انت كي تجي الكونستركتور في العالم الكل يبيع في بوغ اون كونفيغ اللي هي تنجم تمشي معناها بال 1.6 180 جفو وبالاو تي 8 وتجي لبعض البلدان
يلزمك تبدل الكونفيغ اللي هي باش تولي 1.6 هو بيدو يولي 165 شوفو بالاو ا تي 6 ديجا ولا هو الكونستركتور يعمل في ديزيفور. وي وحتى او نيفو كو سي با ساعات سي با رونتابل. اكزاكتومون هذاك اللي لقيناه احنا مع الماركات اللي عندهم استراتيجي ديفيرونت كيما جروب فولكسواجن وكل ما يوسعوش بالهم برشا في الموضوع هذاك معناها. صحيح كيما سكودا وكل اللي معناها تلقى مثلا موديلات يجيونا ما يجيوناش بال 1.2 تي سي ولا بليتر تي سي توا جديد ولا بال 1.5 ولا صحيح تجدد كلهم. دونك باش يقول لك يا تاخذ 2 لتر ولا 1.4 تي سي ولا 1.4 تي سي ولا 1 لتر 6 فوالا اتموسفيريك فوالا معناها رجعنا الموتوريزاسيون اللي هي من عام 2014 هكا. دونك نرجعوا ماهيش خايبه بالطبيعه مي ريلاتيفمون 1.2 تي سي خير منها. لا ريلاتيفمون كي تقارن الزوز بين بعضهم تلقى إلي بلوز افيسيون. بعد لا فيابيليتي وكل نجم تقول لي 1.6 يربح نمشي معاك. دونك وقتها نعمل نشوفوا لو كومبرومي باش تمشي برشا كيلومتراج تمشي شويه باش تلقاها برشا باش تلقاها شويه باش تمشي بها برشا سا مختي. لا حسيتوا هذه بارونتيز بتات نعملوها في كافي اوتو ولا في ان كافي اوتو بتات لو شوا دو موتوريزاسيون تاع نهار نعملوها. وكان انتم وزيد انتريسي بطبيعه الامر كان تحبوا وزيت معناها عجب الكونسيبت تاع الكافي اوتو تنجموا تقولوا لنا اعملوا لنا في الكافي اوتو السوجي الفلاني ولا السوجي الفلاني ونحبوا نراو ليزانتراكسيون نتاعكم سورتو اللي فيهم منفعه وحتى ليزيكسبيريونس نتاعكم مع الكراب اذا كان شيتو معناها اترافير راينا. وي معناها نبداو فرحانين شفتوني كيف نضحك بالحق نفرح بالحق نفرحوا الكل معناها ليكيب الكل تفرح انه انتم تاخذوا براينا احنا في معناها في ديسيزيون. وي وكي تعطيونا زاد الفيدباك على الشريه بعد عام ولا اللي هو سي تري امبورطون سي تري امبورطون. هذا اش نحبوكم معناها بالحق باش تولي كوميونيتي بالرسمي فيها منفعه من شيرتنا احنا ومن عندكم انتم زاد. فوالا خاطر انا زعما بو فاليدي جوست وصل المعلومه يلزمكم انتم تقولوا لنا اللي راهي وصلت. ديك تقولوا اللي هي وصلت انا نفهم اللي وصلت المعلومه. دونك نكملوا في الكونتوني كيما هو اون لو موديفي با او نيفو نحكيو القاء معناها او نيفو سكون اون تران ديكسبوزي معناها في باهي. خلينا نعاودوا نرجعوا عاد الكرابتناي. هنا عندي دو بتيز استوس حلوين. دونك ديك تحل الباب باش تطلع وكم لو سيج الكتريك نتاع الكوندكتور اللي ا ميموار. دونك هنا عندنا لو سيج كي ريكول ديك اوتوماتيكمون باش يخليك تطلع ومن بعد يعاود يرجع للبوزيسيون اللي هو كان فيها نتاع الميموار نتاعك انت اللي هي باهي حلو. تحسوا اللي هو لاهي بيك حلو ويكير باهي. من بعد اش عندنا اخر عندنا نمرو 2 فوالا اللي هو ان ديتاي فوالا غاب عليا فوالا لا اله محمد رسول الله. دونك نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. حسيت نتفكر خلينا نرجعوا بعد ذلك نذكروا وندخل في الحكايه. فوالا هنا انا شنو ديما نخافوا من الفرنسيس في انه بعد مده يولي عندي لو موبيليي اللي يقربع. وي تقصقيز لي زاسامبلاج ان فيت فوالا لي زاسامبلاج يي سون با دو في الريغور الموند. هنا الى حد الان نحسوا لي تقريبا سافا. وي مالغري اللي كل واحد عنده ليزافونتاج والانكونفينيون بالطبيعه. مالغري اللي بار اكزومبل الفرنسيس حتى ساعات عندهم ان اسامبلاج كي الياتوار نقولوا احنا مي البلاستيك نتاعهم يدور ان بو بلو لونتون كو الفرنسيس بون نتاع كو الالمان. مي بون ساعات واحد يبليح وواحد لا معناها ثم حكايه دي موديل وثم دي جينيراسيون ثم دي ميليزيم ساعات حتى جمله دي ميليزيم فهمت وثم تصليحات مي سا نوبيش دون اون ريغل جينيرال لي زاسامبلاج المون خير من الفرنسيس. معناها هذه مانيش مش احنا جبناها الحكايه ان في ان كونتورنابل في العالم تاع الاوتوموبيل. خاطر هما زاد بينيفيسي راهو توا خاطر توا اللي معروف انه الجروب فولكسواجن هو اللي قاعد يعمل في الحكايه هذيا. وعلاش نلقاو الكراب معناها حتى جينيراليست كيما فولكسواجن ولا سكودا ولا سيات على خاطر معناها الاخرين اودي ولامبورغيني وبنتلي معناها هما اللي يدبروا من عندهم فك الريغور. وي فهمت معناها كي حاجته مثلا يقولوا عندي مشكله يزانسبير سي سكي يزانسبير اوز اوتر. فهمت معناها هنا هو لو سافوار فير عنده. وي فهمت موجود عنده. دونك معناها ينجم يمشي فيه فهمت. فوالا جوست باش نكملوا على السافوار فير. دونك البارونتيز نمرو 2 لاسوس نمرو 2. دونك مع ان بتي كلان دو البي ام دبليو اللي هو كي تحط مشارير عندك لي روتروفيزور في عوض واحده بركه كيما في بي ام دبليو اليمين تهبط تتكل اللوطه باش توريك الماده وين بالضبط باش كي انت تعمل كرينو ما تضربش العجله في الماده. هنا الزوز يهبطوا كاملين بعد هذيك تعاود ترجع مشارير يعاودوا يرجعوا لبلاصتهم الاصلانيه
في لي روتروفيزور البرانيين بالطبيعه اليوم فيهم بالطبيعه حكينا قبل اليوم فيهم لي ديريكسيون دو لونغلومون اون غرو بون هنا بارابور لي زيكيبمون هذول ما نسينا حتى شيء. اما زاد حاجه اخرى من دوز بارونتيز. تفضل. انه ذيك فازت البلار اللي معناها الغيترو اليمين اللي يهبط شفتها انا اول مره وقت انا مازلت صغير ولا حتى تصوروه ماني صغير فوالا تصوروني صغير هكا ما نلقاش كبري في المرسيدس 190. انا راكب غزرت نرى في البلار عمل هكا مالا باش نعطيوها للالمان الحكايه وكا فهمت. لا تصور انت نحكي لك راهو عام 84. انا معناها وقتها مازلت في بداياتي الميكانيكيه زعما نفهم لها معناها وقتها فوالا. نشكروا على التيمونياج هذايا ونشكروا على كيفاش يعمل في بيبليستي المرسيدس القدم يونغ تايمر. دونك كنا اون فوز انفيت باش تدبروا 190 كتلقاو سورتو لي روتروفيزور اليمين اصغر من اليسار فوالا فهمت. واحد عامل هكا واحد مربع واحد مستطيل فوالا وبيزار وزوز تانتي زرق معناها ما فهمتش حتى كيفاش معناها ان شاء الله. حسيلو هنا بون هنا باش نرجعوا في سيرفيس الكونفور سسبونسيون سي بيان في on est bien. C'est bon au niveau climatisation tout est accessible. Au niveau ergonomie هنا ثم استئناس معين على خاطر ما ننساوش اللي هي c'est quelque chose qui est façonné à l'esprit DS. Donc on s'attend à des singularités اللي هما كيما الشبابك من يمين ويسار كيما لا كوموند دو فونتيلاسيون باغ اكزومبل الجماعه كلهم تاكتيل وعندك الفوق في الاكران اللي هما كيما البلار وفرد وقت الفوق الفونتيلاسيون من الاكران تاكتيل سي تو سا معناها هذا كله نستانسوا به بشويه. تقول لي انت وينهم لي كوموند نورمالمون هنا ساشون كو هنا موسي اللي لوز على الموسي دونك الفوقاني بكل موسي اللوطاني هنا سي دو كوير اللي هو ابيي على متلاسي شويه فوالا اون موس صغيره بون مش متلاسي على متلاسي مو بالتكستور مي هنا سي اون موس صغيره التالي مثلا ذكرت كان الجريه فوالا شكرا جريه موس كما جريه بالمفلك جريه بالرسالات دونك هنا تبع عام 84 فوالا اي لا مازال في الاغاتي فوالا نرجعوا نعملوا غوتور فيغ لو فيتور دونك فوالا هنا بون هنا ماكش في الدي اس 21 فوالا هنا سي لا دي اس 7 كروس باك هذه هو انت توا في العصر 21 في ماركه تخلقت في العصر في القرن 21 سامحني والله اللي هي جديده وهذه اول كهرباء نتاعها في بالك فهمتها توا هذه فهمتها سي بون معناها توا دون لير دو تون فوالا باش نقول جوست حاجه هنا تفضل هل اللوفي هذا العجيب اللوفي نتاع او تي 6 انا نسميه لوفي او تي 6 سميه او تي على ايت فوالا ايت عليه لا بالحق هنا ما فيش خطاو في برشا موديلات ماركات اخرين تلقى المود سيكونسيال تعديه هنا تعدي ثم المود مانيوال فوالا تنزل على ان بوطون كيما هكا يولي ام 1 ام 2 وتولي دز وتطيح كيما هكا فوالا فهمت. مي بون هنا الحقيقه بارابور لدي سيت كروس باك وكل انا ولا عندك البالي دو فولون اي وعندك البالي دو فولون فوالا هو بلوتو كوموندابل البالي دو فولون. انا راكش حبيت نقول اليوم وكانهم ما حبوش يتعمل من هنا حبوش جوست تخدم مش مشكل ثم بالعرض. تفضل مرحبا بيك فوالا démarrage en deuxième نستناو شويه رالونتي en ralenti avec le ralenti ومن بعد هوب حتى طون باساج مش خايب راه شوف ما عند اي زين راهي فوالا تشككش في الامور هذه لا حتى الموتوريزاسيون معناها حتى الكارتوغرافي تاع الموتور وكل اللي تري انتريسونت معناها خاطر تكون عندك بوعته من عند راكبه في كراب اخرين وهي ما عندهاش نفس الكومبورتمون. فوالا هنا احنا عملنا لا بارونتيز في برشا في بوكو دي سي عملناها حتى في ريسامون في الجران اي 10 بوت اوتوماتيك اللي هي شنو لوتيليتي نتاع البوت لو باساج اون سيكونسيال معناها اون كوموند مانيويل دو باساج اوتوماتيزي دو رابور هو شنو معناها تو سامبلومون اللي انت تولي جو بو بلوكي ان رابور كيما انا توا قعدت في تروازيام نحب نزيد شوف كي نحب نزيد عندي لا غولونس نجم نخدم بها كاريمون لو رابور تروازيام نقعد نخدم به. هنا باش نعمل دوزيام الحقيقه ما نكذبش عليكم خاطر الحقيقه هنا كل شيء تعدى بالرالونتي اللي بجنبي فوالا نقعد دوزيام ننزل هوب فوالا. شنو في الهاندلينغ شنو تعطي؟ لا باهيه سوف كو هنا faut pas oublier elle est beaucoup plus typée confort donc هنا au niveau je ne veux pas dire une direction floue mais au niveau de direction c'est beaucoup plus quelque chose qui est tranquille à l'aise qui تدور c'est incisif mais شوف بالضبط تراها اللي هي تحب كول معناها
باش هي تلزق بشكون وتنجم راهي تعمل المانيب خاطر انا عملت بها قبل المانيب ماهيش خايبه تبعك فاسيلمون معناها او نيفو ساليدي كل با تو با بروبليم سوف كو هنا بتبيع ما نساوش سي ان سون دو غرافيتي نتاع اس يو في دونك ما ثماش اللعب هذاك فوالا فهمت دونك في المانوفر دو سكي في المانوفرابيليتي فوالا في المانيابيليتي هذيك في المانوفرابيليتي ولا في السلالوم اللي يسموه السلالوم ça sera pas les mêmes résultats d'une berline qu'une berline. On a dit que j'ai 508 par exemple, sûrement باش نلقاها elle est différente. فهمت؟ اي ça n'a rien à voir. معناها 508 لازم هي بيجو باغ اكزومبل وزيد هي معناها سون دو غرافيتي بريسك في القاع. فهمت؟ بريسك كارتينغ معناها. اما لي ريد زاد راهم المانتيان تاع الكيس تحسها. وي وي. ان توكا اكسيليراسيون صغيره ولا. شوفوا شنو نجم تدخل في روحك. تحس la motorisation la Letter 6 THP ولا PureTech 163 تحسها اللي هي c'est une motorisation اللي en fait la cylindrée déjà تلعب في صراحه ماهيش 1.2 دونك شبيجره لي سيلندري تعطيها اون الونج من الاول ديجا تبدا عندها اون كوبل اتريبا ريجي دونك من الاول ما تقعدش تستنى حتى شي ريبونس تاع التوربو اللي هو ان بو لو توربو لاج اللي يسمى التوربو لاج اللي هو حتى بجيومتري فاليابل وحتى بالتكنولوجي ماكش باش تدخل تنحيه لو مونك دو سيلندري يقعد ديما موجود ديما موجود ادابتاسيون دو كوندكتور وي علاش pour avoir à des fins de consommation معناها de maîtrise de la consommation au cas où فهمت مي ما نجموش نقولوا اللي هو il est parfait و سي بون on a oublié الواحد التاريخ ليستوار ما نجمش فهمت فوالا هنا sinon il y a rien de spécial bon ما عرفتش انا au niveau consommation هنا قاعد يعطي فينا في 11.5 لتر 100 Bon, الحقيقة احنا on n'a pas mis à zéro, voilà. عطانا نريقلوها المانيب في صافي ça normalement il est capable باش يعطينا العدد. هنا عطانا نعملوا لها ان ريتم نورمال ونشوفوها شو تعطي. فوالا. de toute façon نحط لكم التصويرة على الكونسوماسيون شنو اجرى شنو عطات الكونسوماسيون اكزاكتومون. فوالا. جربنا الكوندويت بال باش مانتيان اون لينيا. توا هوني هكا زعما هاو كيس فلاك معمول هاي برا كيس فلاك هاي لا يظل مش خادي كبتي في الخدود جنب بون يظل هكا فوالا de toute façon ça sera نعملوا une petite séquence لا انا جربتها غاديك عملت معناها في الليسي اللي يحب يشوفها الحكايه هذيا هي وال الفيزيون نوكتورن وكل موجودين في الليسي الاولاني وكل تاع دي سيت كروس تراك اللي هو il est très complet هنا بوكو بلوس لي زافي نتاعنا اكثر من اللي هو غير حبينا ان فيت نعملوها الحكايه فوالا وان بلوس كوم هي لي كوستوميزابل الكهرباء دونك موديفيابل معناها حتى في او نيفو دي كونفيغوراسيون ما تنجمش تقول اللي سي بون نتاع فرنسا هذاك هو التوب ولا هذاك هو فما وهنا نتاع تونس هذاك هو فما دونك هنا يفو كونفيغوري يفو بريفيزواليزي عندهم دي كونفيغوراتور فيابل جماعه دي اس هي جات معناها هنا في كونفيغ هذايا خير من اللي انا جربتها تظهر لك خير خاطر هذاك علاش قلت انا سي ريلاتيف علاش قلت لك ما تنجمش تقول تاع فرنسا خير ومتاع هنا خير فهمت مي هنا بتت خاطر ثم كور براسلي الاحمر وكل ما مزيان وكل فهمت اي فهمت كي رون بيان معناها مش مزيان دون لو سونس يرون بيان معناها فهمت كاو فوالا دونك sur ce donc à très bientôt ان شاء الله في دوتر اسي كالعاده اي راي مرحبا به فوالا ان شاء الله ما طولناش عليكم في الدي 6 كورس باك مي كهرباء راهي لازمها تتوسع بالك معاها وبلوس هو البرودوي 100% دي اس فوالا دونك سي نورمال لي بارونتيز على بعض ولا سورتو جات لتونس دونك حبينا نفكوها في تونس فوالا ترى كالعاده تاني اموركم واضحه هاي نقول لكم الى اللقاء ما تنساوش بوس بلو فوالا وارائكم ميرسي الى اللقاء باي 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 باي